السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا المقطع القصير سأجيبكم على هذا السؤال المشهور الذي يتردد على كل لسان أو على لسان كل متخرج في المدارس الدينية والجامعات الإسلامية، وهو أننا نتعلم العلوم الدينية والعلوم العربية من النحو والصرف والبلاغة والمعاني والبديع، ونقرأ 8 سنوات وندرس، فلماذا لا نقدر على التكلم باللغة العربية؟ ما هي تلك الأسباب التي جعلتنا لا نقدر على التكلم باللغة العربية؟ سنذكر لكم تلك الأسباب. السبب الأول هو أننا لا نريد أن نتعلم اللغة العربية، وهنا أريد أن أكون صريحا بعض الصراحة، لأننا إن أردنا أن نتعلم اللغة العربية لأخذنا تلك الأسباب التي يجب أخذها في تعلم أي لغة، العربية أو إنجليزية أو لغة أخرى، لكننا لا نتخذ تلك الأسباب. فمثلا حينما تسأل أي طالب من الطلاب لماذا أنت في هذه المدرسة، هو يريد أن يفهم القرآن والحديث، وفهم القرآن والحديث أو فهم النصوص الدينية لا يلزم منها أبدا أنك تقدر على الكتابة باللغة العربية أو على التكلم باللغة العربية. الشيء الثاني هو فقدان المعلمين ذوي الخبرة، يعني ليس هناك معلمون في المدارس، ولا أعني أنا هذا الكلام استقصائي، لا، في المدارس في عامة الأحوال لا يوجد أولئك المعلمون الذين يقدرون على التكلم باللغة العربية وعلى الكتابة بها بشكل جيد وبأسلوب معاصر. وإذا كان الأستاذ نفسه لا يعرف التكلم باللغة العربية كيف سيعلم تلميذه؟ الشيء الثالث هو التركيز الأكثر من الحاجة على النحو والصرف. نحن نركز على النحو والصرف كثيرا جدا، ولكن لا نركز على الحوار والمحادثة والكتابة. والسبب الرابع هو الضغوط الاجتماعية. لماذا؟ يعني إذا أراد طالب منا يتحدث باللغة العربية نضحك عليه، نستهزئ به، وهذا المسكين كيف يبدأ الكلام باللغة العربية حينما يجد أستاذه ومعلمه أو صديقه وزميله أنه يستهزئ به ويضحك منه؟ هنا هذا الطالب يتوقف عن عملية تعلم اللغة العربية.